السلام عليكم خاوتنا واخواتاتنا، كيما راكم تشوفوا رانا في 1200 الكحله بيرتو تاع الجزائر العاصمه. انا الجيران مازالهم يشروا في الماء. خاوتنا 4 شهور après la livraison الناس مازالت تشري في الماء بالدراهم، 200 الف ال citerne تشد لك 3 ايام، شغل راك كاري كيف كيف. الله ربحنا كبيره. لا اله الا الله محمد رسول الله. يضلوا يبريكوليو هنا في la bâche à eau وربي يجعل الخير. الله ربي يهدي ما خلق وخلاص. المهم الناس اللي راهي تعاني لهنا. الناس اللي تعاني بارك الله فيك. هما يقولوا هذه حصل في هذا وهذه في هذه وهذه الدو، المسكين المواطن المكتتب المستفيد هو اللي يعاني، يخلص فيها بالدراهم 200 الف chaque 3 jours. ويا ربي الا جات الكاميو تاع الماء، surtout هكذا كيما هكذا hauteur كيما هذه تاع neuvième étage ولا يحسبها لك غاليه بزاف خاصه. الله. وما يجيش، ما يحبش يجيك كاع. السلام عليكم خوتنا، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.